السلام عليكم خوتي، رانا في نايتسبريدج. اليوم رانا جينا نايتسبريدج نشوفوا الحالة كيفاه. كنا عاقبين هكذا، يعني شرف عظيم نشوف العلم تاع الجزائر هنايا والعلم سوناطراك في نايتسبريدج. هاك تشوف يا خويا محمد، كنا جاينا يعني حاجة دم علم الشهداء ومعاه يعني علم سوناطراك. واش قلنا، واش تعلقنا؟ تعلقنا رانا نشوفوا هنايا العلم تاع سوناطراك والعلم الجزائر. مراهم دراهم تاع سوناطراك في الخارج، مراهم دراهم تاع الشهداء في الخارج، وراهم دراهم تاع الشعب في الخارج. ها هي سوناطراك، ماتوا عليك مليون شهيد، الله يرحمكم يا الشهداء. على كل هذا l'hôtel اللي يجتمعوا فيه يعني تاع شركة الغاز العالمية، كاينه تاع بريطانيا وتاع السعودية وتاع الجزائر، وحضروا اكثر من 500 شخص. على كل حال يعني شرف عظيم تشوف علم الجزائر هنا، لكن نتمنوا الاخرين مليحة، والسلام عليكم.